Barrage العروسية والباب مهزوز، ها والماء اللي جاي كله متعدي. لا وسع على بالك، في عوض يسكروا الباب هذايا والطرف الماء هذاك يتعبى به ال barrage، barrage العروسيه هذايا، ويتعبوا في الكانالات ويعبونا les bassins نتاعنا ويسيبونا شوية ماء باش نجموا نحن نسقوا ونجموا نعدوا دوانا ونعدوا اسمدتنا ونعدوا كل شيء. لا، يتعدى في البحر ومن بعد يقول لك تونس ما فماش ماء. هذه تونس ما فيهاش ماء، الفلاح يعاني وهما ما على بالهمش بيهم جملة واحده، ما على بالهمش جملة واحده. وهذه هي تونس، هذه هي تونس. Voilà voilà، يقعدوا يسكروا، لا ما يسكروش. علاش يسكروا؟ اوكي، يمشي للبحر. Voilà voilà. حتى ربي كي يعطي خير وما نعرفوش كيفاش نستحفظوا عليه نحن على الماء اللي عندنا نحن اللي يسر، هما طرفين ماء. OK. هذه هي تونس، ابتسم انك في تونس. لا مسؤولين يعرفوا يتصرفوا. حسيلو اسمع، الضرب الكل في الفلاح. هاي صحيح. من الاخر السياسة ذي يحبوا يهجوا الفلاح من البلاد. الله يهلك ولاد الحرام، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، قل بدون استثناء.